أكتر البنات مسوين skip للطفولة. جنى الحفار دايماً بتتعرض لهيك اتهامات، خاصة بسبب style لبسها وطريقة ظهورها اللي البعض بيشوفها أكبر من عمرها. في ناس بتقول إنها عم تعيش مرحلة مش مرحلتها، بينما غيرهم بيشوف إنه حرية شخصية وطبيعي مع ال social media. ميرا الفهمي بعد عيد ميلادها صار عليها جدل كبير بسبب الفستان اللي لبسته. كتير من المتابعين انتقدوا الإطلالة وقالوا إنها مو مناسبة لعمرها، وبلشت التعليقات تقارن بينها وبين بنات أكبر منها. رتيل الشهري الانتقادات عليها بتيجي من زاوية مختلفة. الناس بتقول إنها بتحاول تقلد جورجينا وعايشة lifestyle أفخم وأكبر من عمرها، وهذا الشيء خلى البعض يحس إنها مستعجلة تكبر. ميلان مروة تعتبر من أصغر المشهورات، عمرها حوالي 8 سنين، ومع هيك في ناس شايفة إنها بتعمل محتوى وتصرفات أكبر بكتير من عمرها، وهذا الشيء دايماً بيفتح نقاش. هل هذه نجاح مبكر ولا ضغط عليها تكبر بسرعة؟